وينو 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 عبدو، فهمتي؟ غنصوروا، راه تعطلنا. نصوروا حلقة دابا النيت. دابا دابا. دابا دابا نصوروها. والدراري السلام. السلام عليكم. السلام عليكم الدراري. الحلقة ديال اليوم حلقة واعرة ناضيه مصروعه 16 الاخر. تشا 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 تشا. المهم اليوم غادي نوريكم كيفاش تقراو برا المغرب فابور ومن داركم. بزاف منا كيدوزو غير سوايع خاويين في فيسبوك، كيديروا فيهم حتى حاجة، ومني انا وجبد. بلاتي بلاتي بلاتي. مالك؟ حسنتي moustache، بدلتي حوايجك، كي درتي لها العفريت؟ وراه تما فين كاين ال plan؟ سخون. وانت فين هو داك الشال ديالك؟ تما كاين ال plan عشيري. وايلي. تخيل راسك في داركم وكتجي ساعة واحدة في النهار بقيتي كتقرا فيها في جامعات في ميريكان، في فرنسا، في المانيا. تخيل معايا هاد ال plan وغتاخد attestation وغتجيك شاد الدار. كي غيجيك هاد ال plan هذا احسن من الفيس ياك؟ كضحك ياك؟ فرحتي؟ ايوا مزيان. plan في شكل ياك. المهم غادي نوريكم واحد جوج les sites، edX و Coursera، هما اللي يخلوكم تقراو برا المغرب فابيليكي. وتخيلوا معايا هاد جوج ديال les sites غادي يخليكم تقراو في ال domaine ديالكم وتاخذوا attestation. وايلي. دوي معاك الصاد الله يشد بصح، سول عبدو يقول لك. ما يسحبش ليا يا خويا. يا شنو هو plan؟ ما قلتوش لك؟ لا ما ها هو في راسك دابا. الله يحفظك. وغنسالي ال tournage وغادي نوريك مزيان كيفاش الله يحفظك. دير l'inscription لعيبات هادشي ما يقدرش يوري لك شي واحد اخر. ياك انت بعدا مزيان. حيت انت عشيري. الله يحفظك. نمشيو عند رشيد نضربو الطون. لا. والآن انتبهوا للشرح. نعم يا أستاذ. الله يرضي عليكم. دابا نمشيو ندخلو ل edX. دابا هانتوما كيما كتشوفوا l'inscription اي واحد يقدر يديرها ساهله ماهله، ماشي شي حاجة. ها هما les cours. غنمشيو دابا ل find courses، نبخشو شوية في les cours. هانتوما كاين بزاف ديال les domaines تقدروا تشوفوهم، كاين ديال leadership، كاين يا اخي يا اخي السعادة. of happiness عشيري. السعادة شي ما عندناش اخويا. لا لا هادو وصلوا بزاف. science of happiness. تخيلوا معايا ال cours ديال ال happiness حتى هو كاين شي حاجة اللي الصراحة تقدر تنفع اي واحد. The science of happiness. First MOOC. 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 لا كيعايروا فينا. المهم عادي هادي l'introduction ديال ال cours. كاين واحد الفيديو ديال ال trailer هنا introduction ديال ال cours، هاد ال cours ديالاش وعلاش، وراه هو كداك كتبان لكم هذيك ديال play ديال الفيديو تما كاين trailer الا بغيتو تفهموا. ماشي مشكل، بحال play بحال play. المهم دابا خاصنا نمشيو لشي حاجة اللي كتعجب بنادم. عرفتي فين نمشيو؟ العاقه. العاقه بنادم business، بنادم عزيز عليه العاقه وال business، business management. ها هو كاين ديال leadership، كاين اش غدير؟ يلاه نمشيو لداك اللي déjà مسجلين فيه باش نشرحوا لهم مزيان. صافي يلاه نمشيو ديال l'entrepreneuriat. يلاه هبط هبط. وفين؟ في MIT. شي MIT. MIT خاص شي 17 في الباك عشية. هو العاقه باش تدخل. المهم هنا هذا ال MIT داك cours زوين، حنا شخصيا مسجلين فيه. دا cours واعر فيه entrepreneuriat و is your customer. شكون هو لمن غادي تبيع؟ هاد ال cours هذا فيه 12 سيمانه. داك l'introduction ديال ال cours كيعرفوا ال cours شنو هو، شنو غادي تقدر تقرا فيه. introduction صغيرة صافي، حتى تقرا ال cours وتدخل ال cours وتعرف. هنا ال prof اللي مسؤول، وصراحة prof واعر. لا شو ال access cours واعر. ال cours واعر. cours واعر. شي l'anglais. شو داك الحيب وعينين كيخلعني، شو عينين كل مشكل. حق الله فين كنحل هاد ال cours هذا كنتزرع انا. هذا كيخلع. هنا هذه بلاصة ديال l'info، introduction صغيرة ديال ال cours، شنو ال contenu du cours باش تعرفوا واش كاين. هنا هذه هي البلاصة فاش غادي تقرا. هنا فين غادي تقرا كاينه l'introduction، كتدخل l'introduction كتشوف بزاف ديال الفيديوهات، بزاف ديال الصور التوضيحيه اللي كيشرحوا لك ال cours مزيان. هذه حتى هي ال goals ديال ال cours شنو هما. cours واعر، cours واعر. Market segmentation داكشي. Voilà ال chapitre الثانية الثالثة، ال chapitre الرابعة الخامسة. المهم كاين حتى كتسالي، كاين دوك les quiz اللي كدير les quiz، وكاين عاوتاني دوك التمارين اللي خاصك دير في الدار. عاد كاين l'examen الاخر غنهودو. L'examen الاخر مثلا بحال هنايا كاين في شهر 3، 31 في شهر 3 2015 final exam. يعني دابا اللي intéressé بهذا ال cours يقدر يتسجل فيه مع 11 ديال الليل، مع 11 ونص ديال الليل. يعني اللي intéressé بهذا ال cours يقدر يتسجل فيه دابا، حيت باقي الحال، باقي l'examen ما دارش. و cours واعر، cours واعر. وباش دوينا حق هذا ال cours قال لي تقدر تعطيهم ساعة في السيمانة، يعني هذا ال cours تقدر تعطيه ساعة في السيمانة من وقتك، راك تساليه في هذاك الوقت اللي باغيين هو. Cool. يعني بلا ما تضيع الوقت ديالك في شي حاجة اخرى. هنا progression، هنا كتشوف شنو هما les quizzes اللي درتي. الزيروات عشيري. باقي ما دوز والو، هاد الساعة باقي كنقرا. وكاين عاوتاني كاين البلاصه ديال l'info اللي شفناها déjà، بلا ما ترجع لها، لا ترجع. شوفوا مول العينين، مول شوف كي داير، شوف كي داير، فين كيشوف هذا. علاش حطوا لي عيني في جبهته؟ ما فهمتش انا علاش. ما عيني في جبهته. ال cours واعر الا دخول. ولكن زوين، ظريف ظريف. مشيو لل discussion باش يعرفوا الناس. ال discussion هذه واحد البلاصة اللي كتناقش فيها مع صحابك، الا ما فهمتيش شي حاجة كتسول، كتعرف. و les profs عبدو، les profs اللي هذاك خونا، هذاك المجهد. هذاك المجهد اللي كيبان في التلفازه واللي بان لك راه تيكون هنايا، تقدر تسولو، كيكون disponible هو. معلم. تيكون معاه. معلم. معلم. هناك تقدر تسول صحابك عادي. دابا دول العشرة اللي كيقراو معاه. بحال اللي كيقراو ولاد معاه. ال classe. وهادو ولاد ال classe. نعم. هما بزاف. كتلقى شي 60,000 واحد. ترى الملاهي، voilà، القراية بحال هكا في edX، داير بحال هكا. Coursera حتى هو. تقدر تضيع ساعة ولا ساعتين من نهارك وتقدر تمشي مزيان. و Coursera راه c'est la même chose، داير بحال هكا. مزيان.